اسمع اسمع هذه. المغرب الفضيحة الكحله هي عملنا الحزاب. لو كان سيرنا المغرب بلا احزاب لو كان يمكن يوصل، ولكن الهيئات السياسية اللي وصل للحكم تخصو يلزم راسو بحال حق الانتخابات. عندكم تقولوا راه نزيهه، راه بالفلوس يشريوا الصوات. Alors جمعوا الفلوس باش تعمل الانتخاب، باش تقول تنمثل الشعب. ولهذا هذا هي الحقيقة. عليها تنقول لكم يلا نشوفوا ما نديروا من هنا لقدام، ولكن عندنا التجربة القديمة. كل واحد فينا يمكن عنده عيوبه وعنده محاسنه، ولكن خصنا نتلاقاو على وحده، المحبة ديال البلاد. واش مازالين تنحبوا بلادنا كما كنا تنحبوها بكري، باش الواحد يمثل يعطي روحه باش يبقى الشرف ديال البلاد او لا؟ لا، هذا هو السؤال الوحيد اللي يمكن نطرحوه. واش فينا لا من الكبار ديالنا اللي عملوا التجارب ديالهم مزيانه ولا خايبه، ولكن اليوم راه عملوا التجارب. اللي سرق راه عرف راسو سرق، اللي خطف راه عرف راسو تخطف، اللي غدر راه عرف راسو غدر. ولكن بركة خلاص، البلاد تخصنا نبنيوها. باش تبني البلاد تخص تبنى بالشباب ديالها، بالناس ديالها، بالاساتذه ديالها. انا من نهار تنمشي l'université الحمد لله تنصيب الناس باغيين يديروا، بغاو يعملوا، ولكن مع من؟ مع الحزاب. اوه، مع الحزاب ما عندهم بيدهم ما يديروا، ما كاين ما يديروا الحزاب. في واحد الوقت كانوا الحزاب كانوا تاثروا، اليوم ما بقاش تاثير، ما بقاش، c'est fini ça. ما بقاو ياثروا لا في الشعب ولا على التسيير ديال البلاد. والحمد لله عندنا الملك ديالنا اللي تيتسارى. لو كان الملك ما تيتسارى في البلاد ما خوات. اما باش نقولوا كاينه الديمقراطية راه عيب علينا نقولوها. كاين الناس ديال برا والو مرميين وراهم تيفسدوا النيت. تتهضروا على تونس، الله لا يجعلنا نرجعوا لهذيك الحاله. ولكن باش ما نكونوش في هذيك الحالة خصنا من اليوم، من البارح، من اليوم وغدا نخموا في المستقبل ديال بلادنا. اما نهضروا على التجارب السياسية راكم انتم تتعرفوها، راكم ملاحظين وعارفين المزيان المزيان والخايب الخايب، واللي شبعان شبعان واللي جيعان جيعان، راكم عارفينها. ماشي في واحد الوقت نقولوا سياسة التقشف باش تيجابوا الاخرين، تيقولوا واحد ياكل واحد يشوف. ولهذا تيخصنا بركة خلاص نبداو خطوة اخرى بشعبنا، بحزابنا، بكل شيء ديالنا. لا ما كاينش واحد اللي احسن من الاخر.